إذا أنت تريد تضيف تنوع بفيديوهاتك، استخدام السلايدر هو أفضل طريقة للحصول على صورة احترافية وسينمائية. هنالك مئات الطرق الإبداعية لاستخدام السلايدر، وهو يعتبر واحد من المعدات المهمة والمفيدة للحصول على لمستك الخاصة تصوير الفيديوهات. السلام عليكم متابعينا الأعزاء، إن شاء الله تكونون بخير. إذا أنتم تدورون على سلايدر كهربائي فتابعوا حلقة اليوم للنهاية على مود تعرفون ليش هذا السلايدر من شركة نيوير هو الاختيار المثالي. خلوكم ويانا. صار لي فترة أدور على سلايدر بالمواصفات اللي أنا أحتاجها لتصوير الفيديو، لكن ما قدرت أختار، والسبب إنه بالسوق أكو هواية سلايدرات من شركات مختلفة، فالاختيار كان صعب. حسب علمي السلايدر هو مهم جدا بتصوير الفيديو، وخصيصا إذا تريد تستخدمه بتصوير البيرول، سواء كانت منتجات، بيوت، سيارات، أو حتى ممكن نستخدمه بتصوير المقابلات. ليش؟ لأنه السلايدر يعطيك صورة متحركة ناعمة سينمائية وبدون أي ارتجاجات. هذا هو السلايدر من شركة نيوير، مثل ما تشوفون مصنوع من الحديد والكربون فايبر. السلايدر يجي به 4 رجلينات، 2 على كل جهة، وتقدر تتحكم بذني الرجلينات من خلال هذا الأدابتر. بالإضافة إلى أن كل رجل بها خاصية تعديل إضافية، يعني مثلا إذا فتحت الرجل والسلايدر ما ثبت على الميز أو على الأرضية، أقدر أفتح هذه الربلة واللي راح توازن وتثبت السلايدر. بالنص اكو مثل السكة اللي تقدر تتحكم بيها، واللي راح تفر القاعدة اللي تقعد عليها الكاميرا. هذه هي المنصة او القاعدة اللي تقعد عليها الكاميرا، طبعا مصنوعة من الحديد. لي فوق بيها البرغي اللي يثبت الكاميرا على السلايدر، والقاعدة ايضا بيها برغي يثبتها على السكة مال السلايدر. القاعدة تتحرك على السكة باستخدام 4 تايرات على شكل بولي، 2 على كل جهة. وهذا هو الماطور، يتثبت بهذه المنصة أو القاعدة عن طريق البراغي، ويتنقل باستخدام هذا الحزام أو مثل ما احنا نصحله بالعراقي القايش. طبعا بظهر السلايدر تتوفر 3 أماكن لتثبيت الستاند، بالنص وعلى اليمنى وعلى اليسرى. التحكم بالسلايدر راح يكون عن طريق برنامج تنزله بتليفونك. إذا تريد تنزله تقدر تسوي سكان للكيو ار كود اللي موجود على الماطور. هذا هو البرنامج اللي من خلاله راح نقدر نتحكم بالسلايدر. اول ما نفتحه راح يبحث على السلايدر، فاحنا شو نسوي؟ نشغل السلايدر. اول ما شغلنا السلايدر البرنامج لقاه، فندوس عليه. هسه دا يطلب من عندي انه نحدد النقطة A. طبعا نظل ضاغطين على هذا السهم، وهنا نقطة مهمة، لا تخلي السلايدر يطخ بالنهاية. قبل النهاية بشوية وقفه ودوس هاي الدقمة بالنص، ونسوي نفس الشي للنقطة B، نوديه للجهة الثانية، ننتظره قبل النهاية بشوية، نوقفه وندوس هاي الدقمة بالنص. ورا ما كملنا تحديد النقطة A والنقطة B، هذه هي الصفحة الرئيسية للتحكم بالسلايدر. أول شي عندنا لي فوق هو التحكم بسرعة السلايدر. حاليا أنا خاله على 100%، وهذا هو السلايدر بسرعة 100%. طبعا أثناء ما يتحرك السلايدر أقدر أنا أنقص السرعة. لاحظوا شلون السلايدر وقف وصار يمشي بطيء كلش، وأقدر أيضا أزيدها أثناء ما هو يشتغل، عادي ماكو مشكلة.
ثاني شي عندنا هي خاصية الريفرس، واللي هو هذا. اذا ادوس عليها وافعلها، السلايدر راح يروح ويجي بين النقطة A والنقطة B، ما راح يوقف لحد ما يخلص شحن. واذا نريد نوقف السلايدر، مجرد ما ندوس هذه الدقمة اللي بالنص، السلايدر راح يوقف من وحده. اذا نرجع للصفحة الرئيسية ونختار سلايدر كنترول، راح تطلع لنا 3 خيارات. اول شي هو فيديو شوت، واللي هسه حكينا عليه. ثاني شي عندنا خاصية التايم لابس، وهنا راح تقدر تتحكم بكل اعدادات الكاميرا من خلال التليفون مالتك. واخير شي عندنا هي النقطة A والنقطة B اذا اريد نعيدهن من جديد. واحدة من الاشياء اللي عجبتني بهذا السلايدر هي جودة السلايدر نفسه. المواد المستخدمة متينة وقوية، مع العلم انه السلايدر خفيف. والشي الاحلى انه يجي ويا السلايدر جنطة خاصة بيه. طبعا الجنطة مصنوعة من جودة عالية وايضا ضد المطر. طبعا مواصفات هذا السلايدر احترافية، وبنفس الوقت السلايدر نفسه هو سهل للاستخدام. فبالتالي أنا برأيي هذا السلايدر مصمم للمحترفين وللمبتدئين أيضا، خصيصا إذا كنت تقارنه بالسلايدرات اللي موجودة بالسوق، واللي تتراوح أسعارهن ما بين 350 إلى 800 دولار. لكن السلايدر اللي موجود ويانا اليوم سعره 250 دولار بس. هذا السلايدر به هواية مواصفات عجبتني، وأولهن هي خاصية التحكم به عن طريق التليفون وايرلس، عكس بعض السلايدرات اللي موجودة بالسوق واللي التحكم بها راح يكون عن طريق الريموت وباستخدام الواير. ثانيا، سهولة التحكم. أي شيء موجود بالسلايدر تقدر تتحكم به، سواء كان أدابترات أو حتى بالبرنامج. هذا الشيء راح يساعدك على مود تحصل اللقطة اللي انت تريدها. الماطور اللي يجي ويا السلايدر راح تقدر تشغله بطريقتين مختلفة. أول طريقة عن طريق البطارية اللي اجت ويا الماطور. هذا الشيء راح يفيدك خصيصا إذا كان تصويرك خارجي، لأنه ما راح تحتاج مصدر كهرباء على مود تشغل السلايدر. ثاني طريقة هي بربط الماطور بالمال سلايدر بالكهرباء مباشرة. هذا الشيء مفيد خصيصا إذا كان عندك تصوير داخلي والفترات طويلة، لأن السلايدر ما راح يوقف ولا راح تحتاج تحيل البطاريات أو شحن البطاريات. رابع شغلة عجبتني بهذا السلايدر هي خاصية التراكنج. تذكرون هذه السكة اللي موجودة بنص السلايدر اللي حكينا عليها ببداية الحلقة؟ إذا نفتح هذه السكة ونحركها، الكاميرا راح تقوم تفتر بشكل سينمائي. هذا الشيء مفيد خصيصا إذا تتصور منتج أو بناية، لأن الباك جراوند مال المنتج أو البناية راح تتحرك، بس المنتج راح يظل بنص الشاشة. خامس ميزة هي إنه السلايدر 2 in 1. بالعادة السلايدرات تجي بنوعين، يا اما يدوي او يا اما كهربائي، ولازم تختار واحد من عندهن. بس السلايدر اللي ويانا اليوم تقدر تستخدمه بالطريقة اليدوية او تقدر تستخدمه بالطريقة الكهربائية عن طريق الماطور اللي اجى وياه. سادس واخر ميزة عجبتني بهذا السلايدر انه يقدر يشيل وزن لحد 10 كيلو، يعني حتى الكاميرات الكبيرة مال التصوير ممكن يشيلها. هسه عرفنا شنو هي مميزات السلايدر. عندي شوية ملاحظات حبيت اقول لكم اياها. واولهن هي ان السلايدر يحتاج 2 ستاندات على مود يتثبت. صحيح اكو بالنص مكان لتثبيت السلايدر على ستاند واحد، ولكن حسب تجربتي لما الكاميرا تتحرك بالجهة اليمنى او بالجهة اليسرى السلايدر يميل، فخليها ببالك انه راح تحتاج ستاندات 2 على مود تثبت السلايدر. ثاني ملاحظة حبيت اشاركها وياكم هي انه السلايدر ما يكفي بالجنطة مالته اذا انت كنت شاد الماطور، وفتح وشد الماطور راح يكون صعب لانه اكو هواية قطع صغيرة ممكن تضيع. خلينا نروح نشد الماطور على السلايدر على مود تفتهمون شنو بدي اقوله.
هنا وصلنا لنهاية الحلقة يا متابعينا الأعزاء. هذا الفيديو والفيديوهات الجاية راح تكون بيها سبتايتلز إنجليزية، فاللي يحب يشوفهن ممكن يشغلهن. نتمنى عجبتكم حلقة اليوم. مع السلامة.